من بين الوصفات اللي تعلمتهم وانا صغيرة وبقيت نديرهم حتى لدوكا هي chocolat à tartiner. تعلمناها من بين الوصفات الاولين كامل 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 اللي تعلمناهم من اليوتيوب. Alors واش نروحو نديرو؟ نروحو نديرو فيها كيله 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 de tout. عندي هنايا كيله تاع حليب، كيله تاع زيت، كيله تاع كاكاو، وكيله تاع flan نواره كنت كملتها بالسكر، ولا تحبوا ديروا carrément سكر اذا ما كانش عندكم flan نواره، ولكن flan نواره راح يقرب لها ويعزز لها ذوق الشوكولا. نبداو la vanille bien sûr. الحاجة الاولى اللي راح نبداوها راح نديروا ال flan مع الحليب تاعنا هكذا كيلو، وتكبروا الكيله على ما حبيتوا. يعني هذه déjà هاد le peu هدايا يعطينا يعني كمية مليحة، وعلى بالكم autant que ما فيهاش الحافظ ما نديروش كمية كبيرة. انا presque toujours يعني كل ما نسحقها نعتمدها ال glaçage، ندير بها les crêpes، ندير بها les pancakes، ندير بها ال tarte au chocolat، cake au chocolat، يعني ندير بها كلش. نزدت لها انايا شوفوا مغرفه تاع اكل تاع la vanille، حوالي مغرفه اكل، وزدت لها رشيشه صغيرة تاع الملح باش يعني تشد لنا شوية في الفريجيدير، تكون ت remplacer المادة الحافظة و même temps ت équilibrer لنا تلك الحلاوة. تلك خافوا على تلك، اكدوا لي على تلك، او قريب يخلص ال vacances. Alors واش نجي ندير لهنايا؟ نجي نضيف الزيت تاعي بالعقل، نديرو على ثلاث دفعات كلي راني حن préparer la mayonnaise، نفس الطريقة اللي نخدمو بها la mayonnaise هكذايا. نقعدو غير نضربو. انا ما حبيتش نحبس لكم la vidéo لهنايا، راح نزربها غير شوية ونبقاو هكذايا نطلعوا الزيت تاعنا من تحت للفوق ونضيفوا على دفوعات، وكل ما نشوفوا رحنا نضيفوا هذيك الزيت رايحة تعقد لنا اكثر واكثر هكذايا. وهنا دوكا ديك كل واحد حر. شوف انا نديرها ثقيلة ونخبيها، ماذا ديك نخففها على حساب الاحتياجات تاعي، باش نخففها غير بشوية حليب، des fois نديرو دافي، des fois نديرو carrément من الفريجيدا. الا شفت بلي راني راح نديرها هكا راح ن tartiner بها نخليها ثقيلة، راح نديرها في الخبز، ولا des fois نحمص لهم غير الخبز هكذايا ونديرها لهم. لاش تروحي راح نحتاجها شوية خفيفة، راح نديرها les pancakes، ولا راح ندير بها une tarte، ولا نخففها على حساب واش نسحق. يعني صدقوني تجي بنينه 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 بنينه. وتقدروا لهنايا تزيدوا لها غير مغرفه تاع اوبتيلا لا كانت عندكم، ولا ما كانش عندكم بزاف اوبتيلا ستو مغرفه هذيك اللي كانت عندكم، ولا تجيكم هايلة. جربوها.